رفيقي يا جماعة ما بيعرفني، لازم بده مصاري. كانت حلوة بالبداية لما الناس تقول لي مفيد الوحش، انه حلوة، مفيد الوحش راح، مفيد الوحش اجى، حلوة، لحد ما مفيد الوحش يلي قطع دنب الجحش. اجى معلم تبع الغاز فيهم خصلة، بيحمل الجرة على كتفه بيفوت دغري على اوضة النوم. وين الجرة معلمي؟ قلت له وين بيغير لك اياها؟ ما حط الجرة تحت التخت اخي، المطبخ هون، تعال انت بتطلع اخي من هون تفضل. معلمي هالجرة خلصت، نعيمة لا دقيت لك لكن انا مثلا بس يركب جرة الغاز بيجيب قداحة. اذا شعل وفجرت اللي بيضل عايش ثاني مرة بينتبه انه هي بتهرب الغاز. كنت عم كبس لك على التيك توك، على على التيك توك كنت عم تكبس لك على التيك توك، صح. ايه فهمت عليك. البنت من وين؟ من وين يعني؟ وين بدها تكون البنت يعني؟ من استراليا. على الجنسية؟ حلو. استراليا. شو عندها يعني؟ من هون. من هون، من منيا، منيا استراليا منيا. كل شيء كل شيء كل شيء. شو عندها لسه؟ كل شيء كل شيء عندها مصونة. عندها اخت؟ شو بتعرف اختها؟ ما عندها لا. اخ. لا لا قصدي انه بيساعدك. لا بس خلينا يكون في انه ضحكوا، عرفتوا كيف؟ مشان يجيبونا مرة ثانية، انتوا هيك هيك دافعين، انتبهوا. شو خطبوا يسميه سما تربل؟ والله هو صاحب المشروع. المدير قال له سما سماك على سما تربل. اسمه عم نضحك ونمزح، ولكن في غصة بقلبنا لأهلنا في فلسطين، الله يفرج همهم. ان شاء الله هيدي البسمة هي ذاتها بتنزرع على وجوه اهلنا بغزة وبكل فلسطين باذن الله.